عندنا البنات الزوج الكريم جاب fruits saison كما راكم تشوفوا، une bonne quantité من les cerises ولا الكرز لي vraiment نموت عليه. تشوفوا في هذا ال panier، بنت اختي ربي يحفظها قريب دير 9 سنين ولا، تحطوا بين رجليها. انا صحت لكم حبه راني عندكم. شوفوا كي تشوف les cerises ما تشوف حتى واحد، باباها وماماها وتنساهم، تحطها بين رجليها bassine ولا panier هكا وتفرجكم فيه. Alors هادو هما شوية مشماش، من المشماش طايب هايل عجبني. شوفوا الحبة طايبه، يليق ديروه ماساج في الوجه. وتاني المشيمشه بزاف تاني طايبه وبنينه. بالنسبة لل melon ولا الكنطالو ولا البطيخ، كل منطقة كيفاش يقولوا. انا نفضل نقية بالطبع، نقسمو en deux ويتسمى على واش راح، على حساب واش رايحة نستعمل. كي نكون زعما وحدي هكا نقسم هذا على زوج، papier film ونحفظو. كي نكون رايحة نستهلك غير نقطعو، يكون déjà بارد هكذا. طريقه كما يقولوا احسن واحسن، انا نشوفها هكا احسن. Donc هادو هما les fruits اللي كان جابهم الزوج الكريم. ننسى تاني البنات، حبيت نقول لكم على هاد les paniers، والله ما في ندامه. هادو ما اللي تبلياو les paniers pliables، ماشي كاع في ندامه، ما يشدوا بلاصة، يساعدوكم في الغسيل، surtout الفاكهة. انا ديرتهم spécialement les fruits légumes، حاجة تاع اللحم ولا نغسلها في زجاج في panier واحد اخرين ولا كما يقولوا récipient واحد اخرين. Mais والله البنات قمة قمة، هايلين وما راهمش كاع غاليين. كانوا avant غاليين، mais دوكا شوفوا راهم بزاف بزاف رخاص وفي متناول الجميع وعمليين. انا كما شفتوني شريت هادوما في ثلاثة، هذه قديمة وهادو شريتهم كيف كيف، كنت بارطاجيتهم معكم. Mais لو كان نلقى قد ما نشري ما نقولش لا، surtout كي تبليا وما يدوش بلاصة، vraiment top du top. قهوة العصر برعاية مسيمنات دارنا. Voilà، حنسخن زوج حبيبات، الله يعطيها الصحة اختي قلشوني كي رحت هاد الخطرة بالماكله. Alors دارت les quantités، على بالها بلي الزوج الكريم يحب المسمن، donc رايحة نديرهم القهوة ان شاء الله. هنا البنات ديما دير le rinçage قبل l'appareil، والحاجة المليحه اللي فيها دوك تشوفوها معايا انه تقدروا تكليكيو deux fois.